درينكس. صباح الخير. يوم شتوي مشمس رائع تاني من ملبورن. اليوم عنا اليوم على فكرة يوم تنين، بس هو إجازة رسمية، فهستغل الفرصة وأنزل لأنه الطقس حلو. واليوم اتجهنا نحو محطة قطارات فلندرز اللي هو مبنى مميز جدا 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 في وسط المدينة، وحنمشي مجرى النهر وراه. احتمال يكون هالمرة الفيلم طويل لأنه المنطقة غنية هونيك، لكن على أي حال بتمنى أنه تتمتعوا فيه وتلاقوا حلو. شكرا لكم للمشاركة.